ديالي صابنا واحد كيكة بالنعناع. صراحة ربي هاد الكيكه هادي كتفكرني في واحد الدكة كيصاوب واحد القهواجي عندنا في البلاد، ما شاء الله. صراحة ربي الدكة ناضيه، توحشنا شي كويس داتاي في ديك القهويه. ان شاء الله يا ربي قريب قريب العيد نطلعوا نتقهواو تما ان شاء الله. شي كيكة عاوتاني ناضيه. ايوا قلنا صوبت كيكة بيدنا حنا عاوتاني ناضيه النعناع، ولكن النعناع ما ننصحكمش تبقاو تشربوه ديما، حيت النعناع فيه الغاز، ما صالحش يعاود ديما. مرة مرة الانسان يبدل، ما يبقاش على القهوة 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 كحلة. مرة مرة كيكة داتاي بالنعناع، مرة باللويزه، مرة بالعشوب، مرة نيكرو. المهم خربق خربق. طلعت كيكة في هاد الشتا هذا والدكه داتي في هاد الشتا. دابا خليت الشتا برا تبارك الله الخير، والله تا الخير خيط من السما، حرف لي نوصل عند الدار، ولكن الحمد لله هذا رمضان جاب بخيرو. وهادشي اللي كاين الاخوان ديالي. تحية للناس اللي كيبغيونا الخير، الناس اللي كيساندونا، والناس اللي كيقولوا لنا برافو، كيدعمونا في الحياة وكيقولوا لنا الله يسخر لك. ماشي بحال شي ناس كيستناوك غير فاش طيح، بنادم كيشوفك انت ما عندك والو هذوك ما حملكش. اما الا كان عندك شي حاجة الله يحفظك، يقدر يخنق راسو غير باش تولي ما عندك والو. هادشي اللي كاين الاخوان، تحياتي لكم. اما الناس اللي كيحترمونا وكيبغيونا في الله سبحانه وتعالى، حتى حنا كنحترموهم وكنحبوهم ولهم كل الاحترام والتقدير. اما الناس اللي في قلبهم الحقد والحسد، الله ما على بالنا بهم بالله. لا ماشيين في طريقنا، طالقين هاد السراح، كلشي بيد الله سبحانه وتعالى، والرزاق هو الله ماشي بنادم. وهادشي اللي كاين الاخوان ديالي. وحاجه واحدة هي بغي الخير نخاك المسلم غادي تلقى الخير، بغيتي الشر نخاك المسلم غادي تلقاه غير انت. هادشي اللي كاين.